السلام عليكم. مساكم. الحمد لله سلام. هذا السيد الوالي تاع الولاية راح يزوركم. هذا السيد الولي. الحمد لله على السلامة. مساكم. لاباس بسلامتك. بسلامتكم مساكم. لاباس خير. مساكم لاباس خير. شو عليك؟ شفاء شفاء. عم يبلغوكم السلام الاساتذة الله يبارك فيكم ان شاء الله. موريتانيا راهم اتصلوا بيا. قبل ما الله يبارك ما شاء الله. هذيك الله يشفيك. راكم في بالنا تريحوا هنا. قال لها هو المدير العام انا شفته في اليوتيوب هكذا. نحن كنا في نواكشوط قررنا نروحوا لباتمان نعدلوا العملية. نطرحوا الكراف قدام الوالدة ونعطوا الفريق الباتني عاد يجري العمليات ناجحين الحمد لله. الوالدين يشوفهم يخرصوا الحمد لله. نوفقهم في عمليتنا احنا. راكم في نعمه الحمد لله ان شاء الله ربي يشفيكم.